إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا توكلت في رزقي على الله خالقي وأيقنت أن الله لا شك رازقي وما يكون من رزقي فليس يفوتني ولو كان في قاع البحار العوامط سيأتي به الله العظيم بفضله ولو لم يكن من اللسان بناطقي ففي أي شيء تذهب النفس حسرتان وقد قسم الرحمن رزق الخلائط وقد قسم الرحمن رزق الخلائط إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا ففي الناس أبدالون وفي الترك راحتون وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا فما كل من تهواه يهوك قلبه ولا كل من صافيته لك قد صفا إذا لم يكن صاف والوداد طبيعتان فلا خير في ويد يجيء تكلفا إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا توكلت في رزقي على الله خالقي وأيقنت أن الله لا شك رازقي وما يك من رزقي فليس يفوتني ولو كان في قاع البحار العوامط سيأتي به الله العظيم بفضله ولو لم يكن من اللسان بناطقي ففي أي شيء تذهب النفس حسرتان وقد قسم الرحمن رزق الخلائط وقد قسم الرحمن رزق الخلائط إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا ففي الناس أبدالون وفي الترك راحتون وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا فما كل من تهواه يهوك قلبه ولا كل من صافيته لك قد صفا إذا لم يكن صاف والوداد طبيعتان فلا خير في ويد يجيء تكلفا فلا خير في ويد يجيء تكلفا إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا توكلت في رزقي على الله خالقي وأيقنت أن الله لا شك رازقي وما يك من رزقي فليس يفوتني ولو كان في قاع البحار العوامط سيأتي به الله العظيم بفضله ولو لم يكن من اللسان بناطقي ففي أي شيء تذهب النفس حسرتان وقد قسم الرحمن رزق الخلائط وقد قسم الرحمن رزق الخلائط إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا ففي الناس أبدالون وفي الترك راحتون وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا فما كل من تهواه يهوك قلبه ولا كل من صافيته لك قد صفاه إذا لم يكن صاف والوداة طبيعتان فلا خير في ود يجيء تكلفا فلا خير في ود يجيء تكلفا إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا توكلت في رزقي على الله خالقي وأيقنت أن الله لا شك رازقي وما يك من رزقي فليس يفوتني ولو كان في قاع البحار العوامقي سيأتي به الله العظيم بفضله ولو لم يكن مني اللسان بناطقي ففي أي شيء تذهب النفس حسرتان وقد قسم الرحمن رزق الخلائط وقد قسم الرحمن رزق الخلائط